اخباركم؟ مساء البنفسك. ما ادري صار لي هاليومين داير شوف دايرة الحالة على اللون البنفسجي. الصراحة هو حلو، صح؟ بديع بديع جد. شكو شكو party، يعني واحد party ويريد يطلع، يريد يتونس، شلون عاد؟ طبعا هنا بأمريكا يعني ماكو شي يوقف الحياة، لا برد لا مطر لا ثلج، عادي الحياة تمشي والأمور عادي. يعني الناس ما توقف الحياة لأن الجو يتغير، في مناطق باردة، في مناطق الجو معتدل، في يقلب بين يوم وليلة، فالجو يعني ايش دا اقول انا؟ ايش دا اقول؟ ايه دا اقول راح اتعشى برا يوم سبت guys. يقص قص يقص قص. اي والله اكذب عليكم انا، قص قص. اقول لك الضحكة وجه اخاك المسلم صدقة، خاصة على اذا واحد طاقته ايجابية وحلو ويبتسم. انا دائما يعني اي مكان اروح اقدم الابتسامة، يعني ما اغندب، ما اعرف شلون يعني اغندب، اكشر بوجه العالم. يجيك واحد ما يسوى كل ضحكت لي، شفت شلون ضحكت لي، رايدتني، قالت له روح عليه بابا، هو الوجه مبتسم للرايح وللجاي. ولك شنو ضحكت لي على شنو؟ لأن اكو ناس تستغرب اذا الطرف الثاني ضحك، ابتسم، طاقته ايجاب، يستغربون، هذا مختل عقليا، هذا بشيء، هاي الدنيا ما مضوجته، هاي الدنيا ما مأذيته، ليش دائما هالشكل؟ يعني مبتسم وطاقته ايجابية ويحب الحياة، وليش شكو ليش ايش يعني، عرفتوا؟ لا ماكو شيء، بس الانسان لازم يكون هالشكل، ما يجيب وجه العالم وتهجم. يعني انت كل ما تنطي طاقة ايجابية بوجه الانسان المقابلك كل شيء صار حلو حتى ويا الطرف الثاني. بس اذا تغندب او يعني تكشر وما ادري شلون تحكي ويلا وهاي، لا طبعا تلاقي اشياء مو حلوة، تلاقي مصايب، تلقى. فالضحكة حلوة، يجي يقول لك ضحكت لي، شفتوا؟ قاعدة تتبوسم للرايح للجاي، ولك ما تبوسم، ولك واحد هيك وجهه حلو، هيك يبتسم للحياة، حتى الحياة تبتسم. كلنا ترى عندنا تعب وضيم وقهر ومشاكل وأمور بالحياة، بس الطرف الثاني ما له علاقة، أي أحد طرف ثاني ما له علاقة، يعني ما حد يتمنى على الثاني، ما حد علاقة إله بالثاني، بالطرف الثاني ما يتمنن عليه، لأنه هو ما له علاقة، لا هو مسؤول على حياتك ولا هو السبب. وهذا اللي يقول أنت السبب ويذب مشاكل على غيره لأنه هو فاشل. الناجح ما يقول لأن أبويا، لأن أمي، لا، أنت سوي نفسك، أنت قول خلاص، هم دورهم انتهى خلاص، يعني بعد شنو تعلاقه؟ guys أنا دا أرقص بس ماكو أغنية أرقص عليها، دا أرقص من البرد مكزبرة راح أموت والله من البرد دا أرقص، دا أهز كل أنواع الهز، هاي الهزة على غير دقة، على غير هوية. شوف أنا أحب البرد، تدري شنو اللي أحبه؟ أحب هيك من يدخل بوجهي، بس ما أرده. دوختني هاي القدلات على الصفة، كل شوية وأسوي. كل شوية اسوي دخت والله. هذيك بالنص حسين مسيطرة، انت كل على وضعها، كل شوية هيك، كل شوية اسوي لها، يعني كل شوية هزت شعر. شو السالفة؟ دوختني. هسه قلبها نص وافضها. الحياة حلوة، هاي أحلى شي هنا بأمريكا، ترقص تروح تجي تسوي، ما حد له علاقة بيك، حياة حرية، حرية تسوي اللي تريده، هاي أحلى شي، ماكو تعقيدات، لا عيب، لا ما يصير، لا ما ادري شنو. شوفوا، لا لا هذا ما كل من اللي يشعر بيه يسويه خلاص. مو بس بامريكا، يمكن انا ما اعرف الحياة ب Europe شلون بهاي، بس انا دا احكي على هنا حرية بكيف كل واحد بكيفه، يعني مو ترقص معناها كوكو ولا ما ادري شنو معناها، لا حياة حلوة كل من الانسان يريد يتمتع بيها كل الطرق، مو الا ب يقول لك الشعب الامريكي كلش friendly، يعني شنو friendly؟ يعني ناس تضحك بوجه ناس، بالعكس يساعدون الغريب، حتى إذا واحد ما يعرف لغة، يحاولون يفهمونه بكل الطرق، ما عندهم ها كر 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 ويضحكون على الواحد، ما عندهم، ما تشوف واحد حلوة كلش ويا واحد أبد مو حلو، واحد أو بالعكس، ماكو هالتنمر وهالسوالف وهذا سمين وهذا ضعيف، هاي صدرها هيج وهذا خشمها هيج، ماكو هيجي شي، ماكو. اني من اني جاهلة عايشة هنا، فيعني كله هاي اني شفت الحياة ومندمجة وياهم، وبحياتي كلها ما شفت هاي الناس اللي يحجوا، بالعكس العيشة هنا تخبل، بالفعل تخبل، يعني ما اعرف، بالعكس يعني هنا ابدا اللي هاي اللي تسمعونه مستحيل، كله كذب. في احد ياكل كازو الساعة 8 الصبح؟ يعني شنو يسموها هاي؟ لا اريد افتهم، لا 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 لا، لا اريد افتهم شنو، والله العظيم لا. وشنو خليته يمي وكازوة ورا كازوة، كازوة ورا كازوة، ما يعني هيك، يعني مليون ألف دعاء دعيت على مود شنو يوخر الكيس من يمي، وخرته guys. لا أعجبكم أنا قوية ترى، أي بس ورا ما طيرت ورا ما طيرت نصها، ما أدري ليش. ما طيب ترى كلش يابا والله.